السلام عليكم، كلشي بخير، امين، الحمد لله. المقابلة كانت صعيبة ما بين فريق ريال الساحل والنجم الساحل. المقابلة كانت شيقة كما شافوا الجمهور، والدوري الصداقة راه زوين تبارك الله، وكنشكروا اشرف على التنظيم والسامو على هاد التماره اللي كيضربوا في ال terrain وداك الشيء، وكنشكروا هاد الجمهور، وكنهديو هاد الفوز للناس ديال الساحل والسوالم، وحنا خوت. النتيجة 4-2 باش انتصرنا، وكنشكروكم قناة 24. تحية. رحيم. الدوري ديال الصداقة ديال رمضان اللي كتعرف كل سنة كيتنظم بهذا الملحق اللي كتشوف فيه وجوه رياليه من كل صوب ومن كل قطب، اللي كيشاركوا من ولاد موسى، من حمداوه، من الكروشيين، من جميع المناطق، سيدي بلعيد، الخياطة، الشراقي. هذا كيجسد واحد الدوري اللي كيجمع بين الاصدقاء اللي مارسوا كره القدم واللي مازال كيمارسوا كره القدم. كما شفتوا هذه المقابلة اللي كانت دابا ديال اصحاب الساحل اللي ديال ولاد موسى، كانت مقابله فيها الندية، المتعه، كان فيها ناس مجربين. اذا كنتمتعوا في هذا رمضان بهذا الاداء، ومشكور اخي ايمن على هذا النقل كل صغيرة وكبيره، وابراهيم الطويل يحييكم ويتمنى مسار موفق للجميع وعواشر مبروكه. قول لنا كيف جاك الدوري؟ اجواء دازت رائعه، الفراقي كانوا في المستوى. ايوا هذه كرة القدم، فرقة رابحة، فرقة خاسرة، داكشي بنادم مع اللعبة ديالو، كل اللعبة ديالو. بنادم راه كي دايزين ممثل الوقت، ممثل الشعب، ممثل الجمهور، ممثل، وشكرا.